السلام عليكم ومرحبا بكم في لا دوزيام بارتي من الدرس ديال لو موفمون اي لو ريبو. بالنسبه اللي مازال ما شافش لا بروميير بارتي فغادي نخليها لكم في لا ديسكريبسيون، هبطوا تفرجوا فيها لانها مهمه بزاف. في هذه الفقره غادي نتعرفوا على لا نوسيون دو لا فيتيس موين، لونيتي انترناسيونال ديالها، لا ديستانس دو رياكسيون، لا ديستانس دو فريناج اي لا ديستانس داغي. غادي نتعرفوا على لا ناتور دو موفمون. اخر فقره غادي تكون عباره عن ثقافه عامه اللي غادي يكون فيها لي دونجي دو لا روت اي لا سيكوريتي روتيه. سكوا لا فيتاس موين. مثلا كيقول لك شي واحد سافرت من الرباط لكازا واحد السرعه اللي هي مثلا 100 كيلومتر في الساعه، يعني ساعه واحده دار فيها واحد المسافه او قطع فيها واحد المسافه تاع 100 كيلومتر. هذه هي السرعه المتوسطه. دونك في ام كتساوي دي سور تي، المسافه المقطوعه على المده الزمنيه المستغرقه. دونك لا فيتاس موين اي لو كوسيون دو لا ديستانس باركورو دي سور لو طون t. Avec d et la distance parcourue en mètres, t est le temps de parcours en secondes et le mètre par seconde est l'unité internationale de la vitesse moyenne. مثلا يقدر يعطيك في l'exercice la distance ou le temps وتحسب la vitesse moyenne، ولكن غالبا في les exercices كيعطيك le temps أو la distance وكيعطيك la vitesse وكتحسب واحد فيهم، يعني كيشوف نتا واش ضابط هذيك العلاقه مزيان. داكشي علاش ما فيها باس في الورقه ديال الوسط ديال الامتحان ترسم بحال هذا المثلث كاينه في و دي و تي. باش تحصل على في كتماسكيها يعني دي فوا تي، باش تحصل على دي يعني في سور تي، هذا الخط يعني قسمه، باش تحصل على دي كدير في سور تي. ولكن كتجي صعيبه اننا نقولوا لشي واحد مشينا بواحد المده اللي هي 50 ثانيه او لا 500 ثانيه. داكشي علاش عندنا واحد لوطر يونيتي اللي هي الكيلومتر بار اور. باش نحولوا من المتر بار سكوند للكيلومتر بار اور تو سامبلومون غادي نضربوا في 3.6 والعكس كنقسموا على 3.6. ردوا مزيان لهاد العلاقه لانه يقدر يعطيك كوم انونس ديال ليزيرسيس كالكولي لا فيتيس موين او متر بار سكوند بوي ان كيلومتر بار اور. غادي ندوزو لواحد ليكزومبل فاسيل باش تفهموا. غادي ناخذوا في كتساوي 90 كيلومتر بار اور، نقسموها على 3.6 وإن فوا كنقسم على 3.6 فكان إليميني الكيلومتر بار اور، كنبقى نخدم بالمتر بار سكوند فتعطينا 25 متر بار سكوند. غادي نعاودو نحولها لكيلومتر بار اور، دونك غادي نضربو في 3.6 اللي غادي تعطينا 90 كيلومتر بار اور. دابا غادي ندوزو لواحد المفهوم جديد اللي هو لا ناتور دو موفمون، اللي بزاف ديال التلاميذ ما كيفرقوش ما بين لا ناتور اي لو تيب دو موفمون. لو تيب دو موفمون شرحتها في لا بروميير بارتي، فهي كتعلق في الطريقه باش كيتحرك هذاك الموبيل في الهواء. الوغ فاش كنقولوا ناتور دو موفمون كنهضروا على لي ديستانس باركوري دون دي ديغي ايغال اي سكسيسيف. Une fois كنقولوا ناتور دو موفمون فعندنا ثلاثه ديال الحالات: لو موفمون يونيفورم، لو موفمون اكسيليري اي لو موفمون روتاردي. باش تفهموا مزيان غادي نستعملوا التقنيه ديال لا كرونوفوتوغرافي اللي هي واحد التقنيه اللي كتحدد لينا لا بوزيسيون ديال ان موبيل دون دي ديغي ايغال اي سكسيسيف. باغ اكزومبل في لا بروميير بوزيسيون هنا كان 0 سكوند، هنا 2 سكوند، 4 سكوند، 6 سكوند، يعني دون دي ديغي ايغال اي سكسيسيف لو طون كيبقى ثابت. Donc le mouvement uniforme qui connaît les distances parcourues dans des durées égales et successives sont égales. يعني هاد المسافة هي نفس هاد المسافة هي نفس هاد المسافة. أولا كنقولوا لا فيتيس كونستانت. غادي تقولي شنو هي العلاقة ما بين لا ديستانس و لا فيتيس؟ حنا عارفين بلي في كتساوي دي سور تي، وديجا عارفين بلي تي كتبقى ثابتة، وإلا بقات دي حتى هي ثابتة فلا فيتيس غادي تولي كونستانت. Ici d augmente فحتى la vitesse augmente et si d diminue فحتى la vitesse va diminuer. مثلا إلا عطاك في l'exercice quelle est la nature de mouvement et justifier votre réponse. بحال إلا عطاك هذا المثال فغادي تقول ليه c'est un mouvement uniforme ولا justification les distances parcourues dans des durées égales et successives sont égales. يعني كتكتفي غير بالجملة الأولى. بالنسبة للموفمون accéléré فلي ديستانس parcourues dans des durées égales et successives
سون كرواسون. مثلا هنا في 2 سكوند الاولى كيقطع 50 متر، في 2 سكوند الثانيه كيقطع 70 متر، في 2 سكوند الثالثه كيقطع 100 متر. يعني المسافات المقطوعه في مدة زمنيه متتاليه ومتساويه كتسارع او لا كتزاد المسافه اللي كيقطعها. دونك غادي تعرفوا تحددوا دابا شنو هو لو مومون روتاردي. tout simplement les distances parcourues dans des durées égales et successives sont décroissantes. يعني كيتقلصوا هذوك المسافات اللي كيقطعوهم الفييكول في مدة زمنيه متتاليه ومتساويه. مثلا هنا 2 سكوند الاولى دار 100 متر، 2 سكوند الثانيه دار 70 متر، 2 سكوند الثالثه دار 50 متر. يعني كتقلص المسافات. غادي ندوزو واحد لا نوفيل نوسيون هي لا نوسيون دو رياكسيون دي ار. غادي ناخدو واحد لو كونديكتور يمشي في الطريق وفجأة غادي يشوف واحد لوبستاكل قدامه. دونك غادي يبقى يتفاعل مع السيتوياسيون باش يحاول انه يتوقف قبل ما يقيس هذاك لوبستاكل. دونك لا ديستانس دو رياكسيون سي لا ديستانس parcourue par le véhicule entre le moment où le conducteur voit l'obstacle et celui où il commence à freiner. يعني هنا ماشي في الطريق منين كيشوف هذاك لوبستاكل وكيبقى يفريني، هذيك هي لا ديستانس دو رياكسيون. يعني في هاد لا ديستانس ما كيدير والو، يعني غير كيشوف لوبستاكل وكيبقى يفريني، مازال ما كايناش واحد ردة الفعل من السياره. دونك هذيك لا ديستانس دي ار كنحسبوها ب في فوا تي ار. افيك في سي لا ديستانس باش كيمشي لو فييكول اي تي ار سي لو طون دو رياكسيون. كتكون غالبا 1 سكوند. كتعطى لكم في لي دوني ديال ليكزارسيس. العوامل اللي كيأثروا على لا ديستانس دو رياكسيون هما لا فاتيك اي لا بريز دو الكول و لا دروغ. بالنسبه لا ديستانس دو فريناج هي لا ديستانس فاش كتفاعل السياره يعني مع لا سيتوياسيون. دونك سي لا ديستانس parcourue par le véhicule entre le moment où le conducteur commence à freiner et celui où le véhicule s'arrête. يعني ملين كيفراني حتى التوقف الكامل للعجلات. دونك لا ديستانس دو فريناج كتبدا منين كتسالى لا ديستانس دو رياكسيون. باش تفرقوا ما بين لا ديستانس دو رياكسيون و لا ديستانس دو فريناج، لا ديستانس دو رياكسيون يعني ردة الفعل ديال السائق، ولا ديستانس دو فريناج هي ردة الفعل ديال السياره اللي كتبقى تتفاعل باش انها تحاول ما تقيسش هذاك لوبستاكل. دونك العوامل اللي كيأثروا عليها هي لا ديستانس دو فييكول، ليتا دو فييكول اي ليتا دو لا روت. دونك لا ديستانس داغي هي المسافه اللي كتجمع لينا ما بين هاد لي ديستانس كاملين اللي شفنا. Donc c'est la distance parcourue par un véhicule entre le moment où le conducteur voit l'obstacle et l'arrêt complet du véhicule. يعني ملي كيشوف l'obstacle والتوقف الكامل ديال العجلات. آخر فقرة في الدرس هي les dangers de l'excès de vitesse et la sécurité routière. بالنسبة لي dangers, l'augmentation du nombre des accidents, donc des blessés qui peuvent rester handicapés à vie ou des décès. La sécurité routière, donc des conseils pour assurer la sécurité routière. Il faut respecter les distances entre les véhicules, l'utilisation de ceintures et de casques de sécurité et le contrôle technique du véhicule. دونك نحاولوا نديروا واحد الملخص بسيط لهادشي كامل اللي شفنا لحد الان. شفنا لا فيتاس موين، ليميت انترناسيونال ديالها هي لمتر بار سكوند، وكنحولها لكيلومتر بار اور باستعمال المعامل ديال 3.6 سواء كنضربوا في 3.6 اولا كنقسموها على 3.6. دونك la nature de mouvement متعلقه بلي ديستانس parcourue dans des durées égales et successives. كنقولوا le mouvement uniforme ولا le mouvement accéléré ولا le mouvement retardé. La distance de réaction هي المسافه ديال ردة الفعل. c'est la distance parcourue par le véhicule entre le moment où le conducteur voit l'obstacle et celui où il commence à freiner. La distance de freinage يعني المسافه اللي كيبقى لو كونديكتور كيفريني حتى التوقف الكامل ديال العجلات. ولا ديستانس داغي مسافه التوقف كتجمع لنا بين لا ديستانس دو رياكسيون و لا ديستانس دو فريناج. يعني لا ديستانس ملي كيشوف لو كونديكتور هذاك لوبستاكل حتى التوقف الكامل ديال العجلات. وليتيليتي ديال هاد لا ديستانس داغي هو اننا كنعرفوا بها واش هذاك لو فييكول غادي يصطدم بهذاك لوبستاكل و نو. فإلا كانت لا ديستانس داغي اكبر من المسافه اللي كاينه ما بين لوبستاكل و لو فييكول دونك غادي يصطدم هذاك لو فييكول بلوبستاكل، وإلا كان العكس فغادي يتوقف لو فييكول قبل من هذاك لوبستاكل. دونك هذه كانت بعجاله لا دوزيام بارتي ديال لا فيتاس موين. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. شكرا على المشاهده والسلام عليكم.